السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشتركاتي وحبيباتي، إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. جبت لكم هاد الأقراص اللي هم عاملين ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي، وبعد ما كنت جربتهم ودرت لهم بعض التغييرات يعني حبيت نحسن من الوصفة لأنه فيها عدة أخطاء، فجبتها لكم وحبيتكم كذلك حتى انتم تستافدوا منها، لأنها بصراحة وصفة ما شاء الله ممتازة للزكام، الإنفلونزا، للسعال، حتى اللي عندهم التهاب في الحلق، لأنه هذه الوصفة كاملة متكاملة، فيها فقط المكونات الطبيعية اللي راها ممتازة. نعتبر هذه الوصفة أنها مضاد حيوي طبيعي 100%، وأحسن مليون مرة من اللي ناخدو دواء ولا ناخدو يعني مكملات غذائية. أخرى. فهذه هي الوصفة نتاع اليوم، وصفة رائعة ما شاء الله، فتقدروا ياخذوها الأطفال من عمر 3 سنوات، ولكن فقط نصف كأس. يعني تقدري تعطيه ربع كأس صباحا وربع كأس مساء، بمعنى كبسولة واحدة ولا قرص واحد من هذه تقسميها على 2. فيما يخص الكبار فوق 10 سنوات فتاخذي قطعة واحدة صباحا مع نصف كأس ماء مغلي، وتذوبيها فيها بهذا الشكل، ومن بعد تشربيه وقطعه واحده عند النوم، فراح تلاحظي بواحد التحسن كبير من جهه الانفلونزا. وكذلك اذا كنتي تعاني من السعال ولا التهاب في الحلق فهي وصفه رائعه، فكل ما غادي يجربها غادي يعطيه هذيك النتيجه اللي جربتها انا وعطاتها لي. فراح نبدا بالمقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه، وما تنسوش البنات تدعموا هذه الوصفه باكبر عدد من اللايكات. اول حاجه جبت هنا عندنا كاس نتاع السكر، راح ندير نفس الكميه تاع السكر، هي نفس الكميه نتاع الماء، بمعنى كاس سكر كاس ماء. فراح نضيف هنا الكأس نتاع الماء يكون بارد. هنا عندي قطعة نتاع هذاك الزنجبيل، يكون طازج، من الأفضل زنجبيل طازج، تجيبوه تقشروه. أنا استعملت هنا ملعقة كبيرة مملوءة من هذا الزنجبيل بعد ما راني قشرته وبشرته، ولا تقدري كذلك تطحنيه ولا تهرسيه. المهم هي الوصفة تاعنا، يعني هذه هي المكون الرئيسي تاعنا اللي هو الزنجبيل. تعرفوا بلي الزنجبيل هو مضاد حيوي، هو ممتاز لالتهاب الرئه، ممتاز كذلك الحساسيه تاع الصدر، كذلك انه يعطي يسخن الجسم تاعنا، وهذا حتى انه ممتاز الاطفال اللي يعانيوا من التبول اللا ارادي خاصه بعد 3 سنين، فهذه الوصفه غادي تنفعهم لانه هو ممتاز للمسالك البوليه وحتى يعني يسخن الجسم. ومع انه هذه الوصفه فيها العسل الطبيعي فهو رائع لهذوك الاطفال. هنا كما راكم تلاحظوا استعملت قطعه متوسطه في الحجم، اعطتني ملعقه كبيره نتاع زنجبيل مبشور، فراح نضيفهم لهذا المكون تاعنا. ثاني مكون واللي هو القرنفل، حبيبات القرنفل تطحنوهم، تجيبوا منهم ربع ملعقه تضيفوها لهذه الوصفه، ولا تشريو مباشره قرنفل مطحون، يعني نتوما ولكم الاختيار، تحبوا قرنفل مطحون كما تحبوا تجيبوه. هذوك اعواد القرنفل اللي عندهم فوائد لا تعد ولا تحصى، ممتازين لكل انواع البكتيريا، كانهم ممتازين ينظفوا الفم، ممتازين للاسنان، يعني عندهم فوائد لا تعد ولا تحصى. راح نضيف الان نصف ليمونه. ما ننساوش انه الفيتامين سي راه ممتاز خاصه في هذا الموسم تاع الزكام، على هذيك لازم يكون عندنا حاضر بقوه يوميا. اذا ما كانش البرتقال فلازم نستعملوا الليمون كبديل ونحطوه في الوصفات نتاعنا، وخاصه الوصفات نتاع الزكام. هنا انا ضفت بارد في بارد، يعني كل شيء راح نحاول نخلطهم ونوضعهم على نار قليله. هو السر نتاع هذه الوصفه في الطياب، وانا حاولت نصور لكم لما كان يطيب. شوفوا هنا نخليها على نار قويه ونبقى نواصل في التحريك. هنا راح نوري لكم حتى اللي بدي يغلي، لما يلحق المرحله الغليان راح نقص له النار، ولكن ما نخليهش على نار قليله كامل، نار متوسطه. من بعد ما يولي يتقال ويختار معنا نردوه على نار هي يعني ادنى حد نتاع الغاز تاعكم، نقصوا له وخلوها فقط. هنا هاد الوصفه راح تاخذ معكم حتى 30 دقيقه في الطياب، يعني انا خدات معايا 25 دقيقه. لازم نوري لكم القوام في الاول وفي الثاني وفي الاخر يعني كيفاش.
هنا في هذه الوصفه لازم ما تكورين العسل، ولكن انا العسل ما حبيتوهش يغلي، حبيت نستفاد من الفيتامينات المتواجده في العسل النحل، عسل طبيعي. فضروري ان انا بدلت في هذه الوصفه وراح نقول لكم فوق نضيفه. بالنسبه للمكونات البنات ما ننصحكمش تغيروهم، هادو هما المكونات. ما تقدريش يعني هنا راكم تشوفوا بعد ما لحق المرحله الغايه نقص شويه على النار وتواصلوا في التحرك. ومن الاحسن تحركوا يا بالسيليكون يا بملعقه تاع الخشب، وهي من الاحسن ملعقه تاع الخشب، باش هكذا يعني باش الوصفه تاعنا تكون صحيه اكثر. راكم تلاحظوا هنا بعد ما راح لحقنا لهاد المرحلة اللي راكم تشوفوا فيها انه يبقى يغلي ومن بعد يعني هذاك الغليان تاعه من بعد يبقى يهجع. هنا راني طفيت على النار، راني نحاول نخليه يولي يعني دافي هاد الخليط نتاعنا. عفوا. في هاد المرحلة فهنا قبل ما نطفيو النار راح نخليوه يغلي بهذا الشكل. كما راكم تلاحظوا النار راها ناقصه بزاف. فمن بعد يعني بعد ما يكون كاين عندها غلي سريع، يعني الغليان يكون بشكل كبير، من بعد راح يبقى يتقال. هنا راح تشوفوا انه هذوك الفقاعات راهم تقال، راح يبقى يغلي والفقاعات وحتى هو في القوام يبدا يتقال. تم في هذيك المرحله واش نديرو؟ نطفيو ونخلوه لثواني فقط، لحظات. بعد ما يروحوا هذوك الفقاعات نضيفوا ملعقه معمره كبيره نتاع عسل النحل ونحركوا مليح مليح وهو ساخن. ويعني هذه هي الوصفه نتاعنا. هما في الوصفه الاصليه انه يستعملوا العسل في الاول، ولكن العسل ما لازمش يفوت واحد العدد من الغليان. كما راكم تلاحظوا هذه الوصفه تفوت لك حتى 15 دقيقه نتاع الغليان، ولكن حنا يعني في هذا الغليان بزاف العسل النحل راح يفقد الفوائد نتاعه وراح يفقد حتى القيمه نتاعه. كما راكم تلاحظوا هنا بعد ما راهي الغليان راه يغلي بشكل سريع، من بعد راح نوري لكم كيفاش يصبح يعني مازال على نار قليله حتى اللون راه يرجع سيرجع بني، يعني ما راهش باقي له اقل من 5 دقائق هنا وراح يوجد معنا. هنا بعد ما راه يصبح يغلي بهذا الشكل نطفيه مباشره ونضيفوا هذيك الملعقه تاع العسل المملوءه اللي كنت حكيت لكم عليها، وتجيبوا صينيه انا دهنتها بالقليل من زيت زيتون ونوضعوا فيها هذاك البابي ورق الزبده، ضروري ورق الزبده. وهنا البنات قبل ما ننسى نقول لكم انه في هذه الوصفه من الضروري اننا نستعملوا الخليط وهو عاد سخون، يعني نخلوه نطفيو عليه للحظات بعد ما يحبسوا هذوك الفقاعات ونشوفوا انه الخليط بدا يتماسك مباشره نستعملوه، لانه من بعد راح اذا انتظرتوا حتى يبرد راح يجمد معكم ومن بعد ما راحش يتشكل عندكم هذا القوام اللي راكم حابينه. هنا مباشره راح نخليه يبرد مليح مليح. ومن بعد انا هما استعملوا سكر بودره يعني في الاخير، ولكن انا استعملت النشا فقط. راح يخلي انه هذوك القطع هذو نتاع هادو الاقراص نتاعنا تاع الزكام ولا هاد القطع هنا راح يخليهم ما يلتصقوش من بعد ما نوضعوهم في علبه زجاجيه. ولكن انا استبدلته بالنشا. علاش؟ لانه هذه الوصفه فيها سكر في سكر، يعني كل شيء راح حلو، ففقط النشا راح يفي بالغرض. رشوا فقط النشا ومن بعد راح يتنحاو لكم بكل سهوله. فنجيبوا من الضروري تكون علبه زجاجيه ونوضعوهم فيها ونغلقوه ونوضعوهم في الثلاجه. عند كل استعمال تجبدي هذاك القرص وتوضعيه في الماء المغلي كما وريت لكم. وان شاء الله ربي يشافيكم كامل وربي يشافيكم وليداتكم. واللي عندها اي استفسار ولا اضافه لهذه الوصفه فنتمنى فقط تخلينا في التعليقات، وان شاء الله باذن الله انا راح ندير مجهودي باش راني نجاوب على هذوك التعليقات. ولكن يسمحوا لي البنات لانه كاين احيانا بعض التعليقات مانيش نشوفهم، فقط عاودوا كتبوهم لي ولا تبغوا تتصلوا بيا في الخاص في الماسنجر في الفيسبوك ولا في الجروب نتاع انا وطفلي، وان شاء الله راح نفيدكم. يعني بهذه الطريقة لما توضعي قرص واحد فتحتاجي فقط نصف كأس نتاع الماء، ولما توضعي 2 أقراص فتحتاجي كأس. بالنسبة ل2 أقراص بالنسبة للناس اللي يكون عندهم هذاك الزكام الحاد والسعال الجاف
فالاشخاص الكبار يعني فوق 20 سنه ولا فوق 15 سنه فتقدروا تضعفوا هنايا، خاصه في الليل تقدروا تستعملوا زوج اقراص مع ماء مغلي كاس، تغليو الماء وتكبوه على هذوك الاقراص وتخلوه كي يرجع دافئ مباشره تشربوه. ومن الاحسن هذه الوصفه تشربوها هي الاخير، يعني بعد العشاء، يعني حتى عند النوم مباشره، فراح تعطيكم النتيجة المطلوبة وحتى أنها راح تفيدكم. المهم البنات أنا هنا ما نطولش عليكم، نتمنى تروحوا اللي مازال ما اشتركش يروح يدير لنا اشتراك، واللي اشترك يدعمنا فقط يعني كشكر لينا على هذه الوصفات بهذاك اللايك، لانه هذاك اللايك راه مهم. واللي ما راهمش يوصلوها الفيديوهات فنتمنى ديزابوني، تنحي الابوني وتعاود تشترك مره واحده اخرى. ونتمنى كذلك تروحوا تحملوا التطبيقات تاع جوجل بلاي